يتفكرون في خلق السماوات ربنا ما خلقنا هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الله تعالى فاذكروني اشكروني صلى الله عليه وعلى آله وسلم إيمان ولا إسلام
وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الله تعالى زادهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون صلى الله عليه وعلى آله وسلم ما يقدر تقريبا مولانا لا إله إلا الله محمد رسول ورفعت مولانا وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء قلت مبرأ من كل عيب كأنك إلا الله محمد مختار الله أبوك محمود وأنت محمد ورب العلا محمود سماك وأرسلك الرحمن للخلق رحمة فجئت رسول الله تعالى ما كان محمد أبا أحد الله تعالى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ما يجمعون يا الله. الله تعالى إن الله وملائكته على النبي